في الفيديو ده هشرح فيه ازاي تستخدم كلاس تمبر كمدرس وتدرس لطلابك مباشر وتحصل فلوسك بعد كل حصة وانت قاعد في البيت. ادخل على classtimber.com وسجل كمدرس واملى بياناتك المطلوب. في الداشبورد هتلاقي كورساتك السابقة بكل التقييمات عن طريق طلابك وبتظهر في ملفك العام. لو حابب تضيف كورس لازم الأول تملى بياناتك وتحمل صور من شهاداتك التعليمية. الشهادات دي بتبقى شهادات تدريس جماعية أو شهادات خبرة. دوس اد كلاس أو أضف حصص وفي خطوات سريعة تقدر تسجل الكورس. اكتب اسم الدورة وحدد النوع والفئة من الاختيارات واللغة اللي هتتكلم بيها في الحصة. لو حابب تضيف صورة لكتاب هتشرح منه حملها اختياري. لو في مواد معينة لازم للطالب يكون عنده معلومات عنها قبل تسجيله للكورس بتاعك اكتبها في المتطلبات المسبقة ودي اختياري. حدد عدد الساعات والأيام للحصة الواحدة. حدد عدد الأيام الإجمالية للكورس وسجل أول يوم حابب تبتدي فيه. وأخيرا حدد سعر الحصة الواحدة للطالب. بعد تسجيلك للكورس هيظهر في السيرش على كلاس تمبر علشان طلابك أو أي طالب في أي مكان في العالم يسجل كورس، وليك لحد 300 طالب معاك في نفس الحصة ويقدروا يشوفوا ملفك بكل التقييمات لكورساتك السابقة قبل تسجيلهم لكورسك، أو يبعتولك رسالة خاصة يستفسروا فيها. وهيجيلك إشعار أول ما حد يسجل معاك في الكورس، أو ممكن تشوف كام واحد سجل معاك قبل بداية الكورس. كمان ممكن تجرب الكاميرا أو الشير سكرين بتاعتك في أي وقت علشان تكون جاهز قبل ميعاد أي حصة. وكمان تقدر تمشي بدري من الحصة عن طريق ضغط زرار خروج مبكر أو ليف ايرلي لإرسال طلب لموافقة الطلاب. مش ضروري تدوس على الزرار ده علشان تاخد فلوسك من طلابك، أهم حاجة تخلص عدد الساعات اللي حددتها وانت بتسجل الكورس، وتقدر تقفل الحصة على طول وتستلم فلوسك كلها. لو تم فصل الاتصال بينك وبين الطلبة وما قدرتش ترجع في خلال 10 دقايق هيتم تأجيل باقي الحصة وتقدر تختار يوم تاني للتكملة من خلال المفكرة الخاصة بيك. من ضمن خواص كلاس تمبر إنك تقدر تضيف واجبات أو ملفات أو امتحانات لطلابك. علشان تبدأ حصتك بتدوس على زرار ابدأ أو ستارت بجانب اسم الكورس. من مميزات دخولك للحصة المباشر إنك تقدر تستخدم الكاميرا مع بورد أو ورقة وقلم للشرح، وكمان تقدر تستخدم قلم ماوس لسهولة الكتابة في خاصية الشير سكرين مع استخدام أي برنامج زي بينت للشرح لطلابك. وممكن كمان ترد على أي أسئلة من طلابك ويدخل معاك في مكالمة صوتية في أي وقت إذا كان في أي استفسار في خلال الحصة. لو عاوز تشوف تفاصيل أرصدة حسابك تقدر تدخل على سجلاتك السابقة من زرار رصيد بجانب صورتك. علشان تستلم فلوسك لازم يكون عندك حساب بنكي وبيتم تحويلها من طرف كلاس تمبر. لو حابب تحجز غرفة لعدد من الساعات ممكن تستخدم خدمة الغرف بمبلغ بسيط على حسب عدد طلابك في أي وقت في اليوم. وتقدر تضيف كل طلابك بعد اتفاقك معاهم مع استخدامك لميزة الكاميرا والشير سكرين أو البورد والتجاوب مع الطلاب خلال الحصة باستخدامك بمفتاح الأسئلة المطروحة. للمزيد من المعلومات زوروا موقعنا على classtimber.com/about.